عرب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم متابعاتي العزيزات؟ معكم أم أحمد. زي ما انتم شايفين اليوم أخذت ولاد أختي ورحنا على العمرة بتاعتنا، يغيروا جو شوي بالشوب والموجة الحم اللي جاي، واللي إلها والله 20 يوم، يعني من زمان، يعني إلها فترة. زي ما انتم شايفين المسبح عبيناه مي نظيفة ومعقمة طبعا، وبيسبحوا قاعدين فيه زي ما انتم شايفين. معاكم عبد الرحمن. هاي عبد الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن متابعين بدنا الكرة الأرضية كلها، لا تنسوا اللايك والاشتراك عشان يوصلكم كل جديد. زي ما انتم شايفين هون معانا اولاد اختي وعبد الرحمن ابني، يعني عبينا المسبح مي وخليناهم شوي يتسبحوا ويغيروا جو. لف هاي سويه. يعني الاطفال بدهم مي الصراحه في الحم وفي الشوب، بدهم يغيروا جو شوي. الصراحه المي بتنعش يعني البني ادم، النبات بتنعش، الزرع بتنعش، سبحان الله كل اشي. والمي حلوة يعني زي ما بيحكي عبد الرحمن، المي حلوة يعني، وبغيروا جو شوي قبل ما تفتح المدارس، قبل ما نرجع للامتحانات والواجبات، قبل ما نرجع للصحوة بكير مشان يروحوا على المدارس. هي بحكي لكم على الساعة 6 الصبح. عارف الروتين يعني اليوم إن شاء الله إني راح أوفيكم بكل الروتينات. أيوة بحكي بعمل سندويشات، شو بنحضر كمان العصير، جزايز المي إلكم، الشنطة بنحضر الكتب قبليها بيوم، الأقلام، يعني كل إشي. بنرجع لروتين المدرسة. فخليهم يعني حاليا حكينا يسبحوا شوي، يعني يغيروا جو. بتعرفوا العقبة يعني صعب الواحد يروحها، أولا حم ونار جوها غاد، وبتعرفوا المسبح العقبة والبحر يعني الصراحة حاليا أزمة، يعني ما بتنفات يعني نهائيا، كلها أزمة. يعني اللي بيجي بيسبح في البحر ما بتضمني المياه شو فيها، ما بتضمني يعني اللي بيسبحوا يعني ببيتك بتحطي مي معقمة. حطينا مادة تعقيم هون في زي ما انتم شايفين. حطينا هاي اللعبة. وين هاي عبد الرحمن؟ هاتوا هون خليهم يشوفوها. هاي زي ما انتم شايفين. خليكم معي هسه. مرحبا متابعات العزيزات. رجعت لكم هون بعد ما سبحوا الأطفال شوي، ويعني صار براد ما شاء الله، جوها برد هيك شوي مع المغرب. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما شاء الله الجو هون براد عنا. المنطقة تاعتنا يعني جاي هيك بعيد شوي عن الأزمات والسيارات والازدحام زي ما بيحكوا. فيعني بتستنشقي هواء نقي، بتشمي يعني روائح خضرة هيك حلوة، نباتات زي ما انتم شايفين، خضار ما شاء الله تبارك الله. اللهم ارحم والدي واجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم آمين. بحكي لكم متابعاتي، يعني الإنسان لو بده يروح رحلة، يعني زي ما حكيت لكم بالبيت بتعملي أجواء، عندك حوش بتشطفي وبتقعدي بتعملي أجواء، عندك برندة بتعملي أجواء فيها. مش ضروري تكلفي حالك وتطلعي وتعملي يعني شغلات وتشتري وتجيبي، يعني مش ضروري. شو ما كان عندك يعني بالبيت بتقدري إنك يعني تبسطي الصغار، يلعبوا، يغيروا جو. هيهم هون يعني بعد ما سبحوا لبسناهم ونشفناهم واعطيناهم هيك دش على الخفيف لبين ما نروح يعني لبيتنا ان شاء الله. هي هون الصولة قاعد بلعب على الرمل. هون عبود العنب قطع له قطف عنب قاعد باكل فيه. صحتين وعافية يا رب.
فبحكي لكم يعني غيروا جو شوي، يعني بدل ما نطلع على المنتزه الصراحة بدك تقعدي تنادي على الأطفال وحواليكي مليون عيلة بتكون وعائلات وما راح تاخذي راحتك يعني نهائيا. فالواحد سبحان الله في بيته غير، يعني في بيته عند بستانه خضاره، إذا في أشياء يعني بقعد فيها، يعني ما شاء الله تبارك الله أجواء يعني حلوة بتكون. هون عندي ياسمين زرعيتها زي ما انتم شايفين، بس والله بدها تظبيطات، يعني بدها رفع وبدها بدنا نحط لها معرش. ما شاء الله السنة الجديد زرعناها، يعني إلها سنة تقريبا. فبحكي لكم سبحان الله الإنسان لازم يبسط نفسه من نفسه، يعني يغير جو لحاله، مش ضروري تختلطي بهالمجتمع اللي فيه مجتمع فيه أنفس ما بتخاف رب العالمين، في أنفس مريضة يعني كثير بتلاقيها. فالإنسان يعني يقعد ببيته الصراحة، روحي عند أهلك، روحي عند أختك، يعني لو في جارة مقربة محببة إلك مش غلط لو رحتي عليها. مناطق بعيدة منتزهات يعني الصراحة هي ترفيه عن النفس، بس والله انضباط هناك بدك تلاقي، يعني بدك تلاقي هناك يعني في عائلات، في شباب، في أولاد، في صغار، في كبار. يعني ما راح ترتاحي الصراحة بالقعدة تشربي لك فنجان قهوة، يعني ما راح ترتاحي بإشي. فالإنسان كل ما كانت حياته سبحان الله بسيطة، كل ما كانت يعني روحه هيك حلوة. هون جبنا لنا فنجان قهوة حلو زي ما انتم شايفين، شربناه الحمد لله رب العالمين. هون الكرة تاعت عبد الرحمن. يعني سبحان الله الإنسان دائما لازم يسلي حاله من حاله، يعني ما تستني حدا يجي يسليك، حدا يفرحك. إذا أنت ما فرحتي نفسك بأبسط الأشياء وبأقل الأشياء عمرك ما رح تنبسطي. يعني لو كانت عندك كنوز الدنيا فأنت انبسطي يعني بأشياء بسيطة اعمليها، بأشياء يعني هيك غريبة نادرة، يعني أنت بتقدري تعملي أي إشي لحالك. خليكم معي دقيقة بس ورجعت لكم. هون زي ما حكيت لكم يعني بعد ما خلصوا السباحة جبت لهم بطيخ يبردوا عليه شوي، جبت لهم عصير بزر، يعني ما ينشفوا حالهم هاي بالمناشف. هاي اللعبة ما أحلاها زي ما شفتوها في المسبح، كانت يعني بتحطيها سبحان الله بالبركة بمي بأي إشي بصحن، يعني بصير تعطي نافورة وبس بدها بطاريات وبتصير تعطي نافورة وضوء وأجواء حلوة. والله زي ما حكيت لكم هاي البطيخ ما شاء الله عليه بارد، هسه بدهم ياكلوه صحتين وعافية على قلوبهم. وهون عصير وبسكوت، وعملنا سندويشات هسه كمان شوي بخليهم إن شاء الله إنهم ياكلوها. فبحكي لك من البيت، يعني من أي شغلة بالبيت بتقدر تسلي حالك فيها أنت والولاد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. فبحكي لكم يعني الأطفال يعني هي فوتبول قاعدين بيلعبوا. شطفنا هون البرندة، عندي برندة أنا، بس بحكي لكم لساتنا والله البيت بنشطف فيه إن شاء الله. إني راح أصور لكم يعني وتضلوا معاي للآخر. وتابعوني مشان يوصلكم كل جديد. هيهم بيغسلوا في الفوتبول، كل ما يعبوا شوية طين بردوا يغسلوا، هيكم بيحبوا خلص. هون أصيل قاعد هيو لبس البجامة، لبس البجامة وقاعد على التليفون. مرحبا متابعاتي العزيزات، رجعت لكم هون بعد ما خلصوا زي ما حكيت لكم سباحة الصغار، أكلوا بطيخ والحمد لله. وهون عملت لهم سندويشات بعد ما صلينا صلاة المغرب، وعصير. هاي زي ما انتم شايفين هون قاعدين بوكلوا عصير، بشربوا عصير وبوكلوا سندويشات. عبود تسلم على المتابعين. سلمت. طيب ايش بتحكي لهم؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلع يا أهلا متابعين في الدنيا، لا تنسوا لايك والاشتراك عشان يوصلكم كل جديد. زي ما انتم شايفين بحكي لكم عبود لا تنسوا اللايك والاشتراك، وضلكم يعني تتابعوني في
طلعات في الزيارات، يعني روتين البيت، طبخ إذا كان في يعني أشياء. فحكيت لكم يعني غيروا جو الأولاد شوي، ماما انبسطوا ولعبوا. ماما الحمد لله رب العالمين. يعني اللي بده بينبسط حاله من حاله. يعني تعملي لك أي إشي بسيط بتبسطي الأولاد بتبسطي البيت. يعني الإنسان البساطة دائما هي يعني بتفوز على كل إشي. الحمد لله رب العالمين. أهم شيء يعني إنهم غيروا جو. ويعني الطلعات اللي برات البيت يعني دائما مكلفة الصراحة. يعني كل ما كنت في بيتك كل ما كنت بمحيط البيت يعني بتعملي أجواء ببيتك والله أحسن من أي طلعة برات البيت الصراحة. بدك تنقلي وتحطي وتجيبي وتقيمي. يعني أقل طلعة بدها تكلفك 20-30 دينار، فالواحد من البيت يعني زي ما انتم شايفين سندويشات عملنا لهم، عصير يعني بطيخ لما أكلوا الحمد لله رب العالمين، مي باردة، بسكوت. يعني من خيرات البيت الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وهيك بننهي يعني الروتين معاكم، وتصبحوا على خير يا رب. وبتمنى يعني لطلاب التوجيه النجاح إن شاء الله، وإنه يوصل لهم الفرح لكل بيت أردني. يعني يصلوا الفرح وما يفشل أي طالب ولا طالب تعب ودرس سهر الليالي، ويعطي كل إنسان على قد نيته أولا وآخرا يا رب العالمين. وبمسي عليكم بحكي لكم تصبحوا على خير إن شاء الله، وأحلام سعيدة إلي وإلكم بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.